كيفاش خايف وباغي تلعب؟ شرح ليا شنو بغيتي جليتش. رجلين رجلين. تعيق علينا تيلعب ديك شوكولا. واش ماشي سمين على خوه؟ هذا الاول وهذا تزاد من وراه الثاني. خصو يبدا يولف على هادشي، ما مسلكاش الطريقة باش انا مربيه دابا. ها البانكا تيقول لي ناري واش العالم فيه هادشي هذا كامل وانا ما في خباري. شو خوه معاشر مع الكلب. تجي الترعيده في الودن عمري باش سمعها. دابا بكثرة هادشي اللي شاف فاش غادي ندخل للطوموبيل غتولي تجي بحال الجنة. عاود يقول لي سير الله يرحم لك الوالدين بعدا غير الطوموبيلات. تشوف لك هذا فين طلع. انا راه يلاه هربت من هذا تيغوت باغي نحل مع هاد المشكلة، طلعت غوت لي انت في راسي. بعدا باقي تيعرف ياكل. شو ما عرفتش كيفاش خصو ياكلها. واش شفتيه؟ شنو عيني شنو عيني.